السلام عليكم، جيتكم في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غادي يعني في اطار سلسله التعريف بالمدارس العليا. يعني هاد السلسله انا قررت نديرها. كل فيديو غادي نخصصو المدرسه، غادي نهضروا عليه. غادي نهضروا على ديك المدرسه، غادي نشرحوا يعني اكثر. غنشرحوا لا فورماسيون اللي كاينه في ديك المدرسه، لا فورماسيون اللي كتعطي، الطريقه كيفاش تسجل فيها، الطريقه يعني كامله غتكتشفوها معايا في الفيديو. يعني في الفيديوهات اللي غادي نلوح. داكشي علاش غتبقاو يعني صابرين معايا خصوصا اليوم. يعني الفيديو يعني حاولوا تسمعوا الفيديو كامل باش يعني تفيدوا ريوسكم وتشدوا اكبر عدد المعلومات. اليوم ان شاء الله اختاريت نهضر على لينسا، يعني المدرسه اش كنقرا. دونك لينسا كما كتعرفوا، لينسا هي يعني ايكول ناسيونال دي سيونس ابليكي. هي كتبان لكم هادي راه لينسا ديال اكادير. دونك ايكول ناسيونال دي سيونس ابليكي او المدرسه الوطنيه للعلوم التطبيقيه. هي مدرسه كتعطيكم واحد لا فورماسيون دانجينيوري يعني خلال 5 سنين. لانسا كاينه في مجموعه ديال المدن في المغرب. كاينه في اكادير، في طنجة، في وجده، في قنيطره جديده، الحسيمه، مراكش، اسفي، فاس، خريبكا، تطوان. وداك العام تزادت يعني انسا برشيد. دونك هادو هما لي زانسا اللي كاينين. كما كتشوفوا هنا راه هما هادو كيعطيوك معلومات على لينسا لي فيليير اللي فيها. دونك احنا جايين لي فيليير. دونك للولوج لهاد المدرسه هادي كيخصك دير يعني كيخصك دير واحد لانسكريبسيون اون لين. يعني واحد لانسكريبسيون كدار اللي كتكون سهله. ومن بعد كيعطيوك كونفوكاسيون باش دوزو الكونكور ديال يعني هادشي اللي كاين يعني ابتداء من داك العام. اما هاد العام هذا يعني ابتداء من هاد العام يعني 2020 ما بقاش الكونكور في لينسا نهائيا. يعني الكونكور ما بقاش في لينسا وفي لينسام. يعني هاد القرار يلا تلاح هاد العام. يعني الولوج ديال هاد العام غادي يعتمدوا على نقاط البكالوريا وحتى الجهوي. دونك النقطات تاع الجهوي والبكالوريا. هاد طريقة الولوج الصراحة داروها هاد العام يعني من نهار بدات لينسا. يعني من نهار جات لينسا في المغرب وما كيديروا لي كونكور. المهم هاد العام ابتداء من هاد العام قرروا يحيدوا لي كونكور. تعرف الصراحة علاش؟ المهم هانتوما تقبلتوا في لا سيليكسيون. يعني المعدل ديالكم خولكم انكم تاكسيديو لينسا. اشنو خصك تعرف على لينسا؟ اشنو خصك تعرف عليها؟ كما قلت لكم لينسا فيها 5 سنين، يعني 5 اللي كاينه هنا. 5 ها هي 5 يعني لا فورماسيون دو لينسا دور 5 يعني 5 سنين. فيها 2 زاني دو سيكل بريباراتوار، اقسام تحضيريه يعني عامين، و 3 زاني دو سيكل دانجينيور، سيكل مهندسين. دونك 2 زاني دو كلاس بريبا خاصك تفاليديها كامله، يعني كتكون عامين خاصك تفاليديها كامله. يعني يعني باش تفاليدي في لانسا خاصك تجيب فوق 10، يعني باش كيتسمى يعني سيمستر فاليدي. دونك يعني هاد 2 زون هادي كتقرا فيها كلشي، يعني كلشي كتقرا فيها. يعني دي ماتيير جلوبال مثلا المات لي ماتيماتيك، يعني الماتيماتيك داخل فيهم الاناليز ولا الجبر، يعني الجبر والتحليل. يعني يعني بالنسبه للناس اللي عندهم بكالوريا يعني ديال يعني بالعربيه. بيوفرا غادي يفهموني. دونك لي ماتيماتيك فيها اناليز والجبر، التحليل والجبر. الفيزيك كاينه، الشيمي كاينه، الكتريسيتي كاينه، يعني ليكونومي كاين. يعني كاينين مجموعه ديال لي موديول اللي غادي تقراوهم يعني في ديغون هاد 2 زاني هادي. ملي كتسالي هاد عامين كيكون ان كلاسمون كيكون لو شوا ديال لا فيليير. كتختاروا لا فيليير ديالكم في العام الثاني. دونك كيكون واحد من خلال الكلاسمون ديالك. يعني اون فوا كتختار لو شوا ديال لا فيليير، يعني لي فيليير باغمي هاد لي فيليير اللي كاينين في المدرسه اللي نتوما تابعين ليها.
ياك حيتاش مثلا انت ساكن في اكادير راه غادي تقيد، غادي تقرا في المدرسه ديال اكادير. انت ساكن مثلا في جديده راه غادي تقرا في لينسا ديال جديده. دونك ملي كديروا التسجيل، ملي كديروا لانسكريبسيون، راه كيقولوا لكم رتبوا لينسا فاش باغيين تقراو، الوغ كون انت كدير لينسا اللي انت فيها. يعني مثلا انت كاين في اكادير، يعني بروميي شوا راه غادي دير اكادير. كيقول لكم رتبوا يعني لي زانسا اللي بغيتو تقراو فيهم، يعني كدير في الاول مثلا اكادير، الثانيه فاس، الثالثه. المهم باش اين فوا كتقبلوا يعني كتختاروا في بروميي شوا ديالكم. كما قلت لكم كاينين دي فيليير يعني في هاد 3 زون هادو، وكتدخلوا كتقراو سيرك دانجينيور. يعني كل انسا فيها لي فيليير ديالها. بالنسبه كاينين جيني انفورماتيك، اندستريال، الكتريك، جيني دي بروسيدي انرجي انفيرونمون. بون بالنسبه للانسا ديال اكادير فيها كما قلت لكم هادو، وفيها جيني سيفيل، جيني اندستريال، جيني ميكانيك، فينانس، الكتريك، انفورماتيك. يعني هادو هما مجموعه ديال لي فيليير اللي كاينين في المدرسه ديال يعني في الانسا. من بعد كتقرا لا فورماسيون، يعني هاد 3 سنين هادي. في العام الرابع يعني كدوز البي اف ا. المهم كنعطيكم دابا اش خصك تعرف، يعني ما كنعطيكمش التفاصيل بزاف، ولكن كندوز على كل عام كندوز عليه وكنعطيكم معلومات اللي خصو اللي كاينين فيه. دونك التفاصيل لا غادي تعرفوها من بعد ان شاء الله، الا تقبلتوا يعني وقريتوا فيها غادي تعرفوا التفاصيل. كما قلت لكم في العام الرابع كاين البي اف ا. يعني كدوزوا واحد ستاج اون باراليل مع القرايه ديالكم، يعني انت كتقرا وكدوز ستاج وكدوز ابري سوتونونس في لا فان ديال 4 اني. في 5 اني كتقرا فيها 3 موا الاولى، و 6 موا الاخرى كدوز بي اف او. يعني 6 موا الاخرى كدوز بي اف او ديال بي اف او هو لو بروجي دو فان ديتود. يعني هذا هو لو بروجي، يعني الاخر اخر حاجه كديرها. كدوز ان ستاج في واحد لونتربريز ديبون لا فيليير ديالك. يعني الا كنتي مثلا داير انفورماتيك مثلا، دونك هادو هما لي فيليير اللي كاينين خصوصا ديال اكادير. دونك سا ديبون على لا فيليير ديالكم. انفورماتيك اندستريال كدوز في واحد لونتربريز ستاج. دونك هاد ستاج هذا ملي كتساليه يعني في ديك 6 شهور اللي قلت لكم الاخرى كتوجد واحد لو رابور. اكيد كيكون معك واحد لونكادرون ديالك. كتوجد رابور وكدوز لا سوتونونس. لا سوتونونس شنو هي واحد الحاجه كدوزها في الاخر ديال القرايه ديالك في لينسا، يعني في 5 اني، اللي كتكون فيها لا ديوري ديالها ساعه وانت كتسوتني. يعني داكشي كديرو ديال يعني في الباك تقدروا تكونوا درتوهم مثلا لي زيكسبوزي. المهم بحال هكاك هذاك لو جونغ. المهم بحال تقريبا ماشي هو نيت ولكن تقريبا بحال هكاك. وكيعطيوك ومن بعد ملي تسوتني وكتسالي كيعطيوك الكارطونه ديالك بانك راك يعني ديبلوم انجينيور ديتا في لا فيليير ديالك. من بعد راه صافي كتسالي كتخرج. يعني كاينين 3 شوا. اين فوا بنادم ملي كيخرج من لينسا كيكون عنده 3 شوا: يا يكمل الدكتوراه يعني انت وراسك، يعني الا بغيتي تكمل كمل، ما بغيتيش أه كتقرا يا الدكتوراه. كاين اللي كيمشي لو مارشي دو طرافاي كيخدم، يعني كيخدم. كاين اللي كيخرج لبرا، يعني يا اما المانيا، فرنسا، كندا، يعني كيمشيو لجماعه جد وكيكملوا الماستر 2 ديالهم. كيكملوا يعني كيديروا الماستر 2. بالنسبه للانسا هذا مكان. هادو هما المعلومات اللي جيت لكم بهم اليوم على هاد المدرسه. كنتمنى نكون فدتكم، يعني خديتو معلومات ما خرجتوش خاويين. وما بقى ليا الا نتمنى لكم الخير ان شاء الله في هذا رمضان. والله يسمعكم اخبار الخير ان شاء الله. واللي مازال ما تابوناش في لاشين يتابونا، حيت ان شاء الله غادي نلوح فيديوهات اخرين. غادي ندير كل نهار غادي ندير يعني مدرسه. اليوم بدينا بلينسا. تابونا في لاشين، وإلا عجبتكم لا فيديو ديروا لايك. وإلا عندكم شي سؤال على هذه المدرسه بالضبط، حيت انا راه يعني انا ايتيديون فيها، انا كنقرا فيها. دونك إلا عندكم اي سؤال، اي كيستيون كيما بغات تكون، يعني لوحوها لي في لي كومونتير وان شاء الله غادي نجاوبكم باذن الله. السلام عليكم.